20: هل التسبيح في الركوع والسجود أكثر من 3 مرات أفضل أو الالتزام بالثلاث مرات هو الأفضل؟ وهنا سنبين أنه إن كان هذا التسبيح من قبل إمام، أولا يعني فيما أحسب أنه اتفق العلماء على جواز الأكثر، وأنه لا حرج يسبح 3 أو فليسبح 5 أو 7 أو 9 من الأعداد الوترية، لا حرج عليه في ذلك بإذن الله سبحانه وتعالى. لكن إن كان إماما فلا يجوز له أن يدخل المشقة على المأمومين بأن يطيل في تسبيحه كثيرا أو بأن يزيد في عدد تسابيحه كثيرا، هذا لا يصح له، بل يكون وسطا على حسب حال الناس. وثم أناس لا يصلح معهم إلا أن يسبح 3 تسبيحات بتأودة وتفكر وتدبر. أما هو فله أن يزيد ما يشاء ولا حرج عليه في ذلك بإذن الله تعالى. وإن بقي على الثلاث فالثلاث فيها فضل وفيها خير، ولعله تشير إليها بعض الروايات عن النبي صلى الله عليه وسلم على أنها أدنى الكمال في التسبيح، والله تعالى أعلم.